بداية اعملوا سبسكرايب واضغطوا جرس التنبيهات. خلينا نبلش. السلام عليكم. في سوشيال ميديا انفلونسر اسمه جيروم. هذا الشاب فرنسي، وصلته معلومة من قبل سنة تقريبا بشهر 3 تحديدا 2017 انه في بالصومال بنت عمرها 6 سنوات ماتت بسبب الجفاف. J'étais à l'instant au téléphone avec un bénévole en Somalie qui vient de voir une fille de 6 ans mourir en face de lui. هذا الموضوع أثر بنفس جيروم وخلته يطلق مبادرة كانت عظيمة جدا. هاي المبادرة تبعت جيروم تحولت لحركة عالمية. كانت المبادرة بتهدف إلى أنه جيروم كان بده يساعد الشعب الصومالي بخلال فترة الجفاف والقحط تبعتهم، وكيف أنه في عندهم مجاعة ونقص بالغذاء. وقرر أنه يعمل حملة يجمع فيها تبرعات قيمتها $1 مليون أمريكي عشان يساعد الشعب الصومالي اللي هو لا يمت له بصلة، ولكن كان هدفه إنساني. وهذا الحكي كان بمساعدة الإنترنت، شعب الإنترنت اللي هم أنتو وأنا. وعمل جيروم بحث واكتشف انه في شركة طيران واحدة بتطلع رحلات مباشرة دايركت على الصومال، وكانت هي الطيران التركي. وعمل وسم Turkish Airline Help Somalia، وكان عم بيطلب من الطيران التركي انه يتعاون معه بنقل الاغذية اللي راح يشتريها من جمع التبرعات تبعت الناس للصومال. Identifié qu'il y avait une compagnie aérienne qui allait jusqu'en Somalie, c'est Turkish Airlines. Alors, utilisons le hashtag Turkish Airlines Help Somalia, mettons-le partout, bombardons-le, que Turkish Airlines soit obligé de nous donner une réponse rapidement. وطلب من كل المتابعين والناس انهم يشاركوا الفيديو تبعه ويكتبوا هذا الهاشتاج ويطلبوا من شركة الطيران التركي انها تتجاوب وتتفاعل مع هاي الحملة. وبدأ جيروم يتواصل مع العديد من المؤثرين في صفحات التواصل الاجتماعي، وفعلا في ناس كثير تجاوبت معه، منهم الممثل الامريكي الشهير بن ستيلر اللي ساعد ودعم جيروم. وبلشوا كل السوشيال ميديا انفلونسرز يبعثوا لشركة الطيران التركي. Turkish Airlines Help Somalia. Jerome has this crazy idea that he thinks we should all fly an airplane. As the only airline that connects Somalia to the world, we'll be more than happy to deliver your love and assistance to Somalia on your behalf. Woo! What just happened? What happened? We have a cargo flight, 60 tons. Turkish Airlines agreed to send a plane to Somalia on the 27th with 60 tons of food on it. Turkish Airlines are giving us a 60-ton cargo plane. وفعلا استجابت شركة الطيران التركي. هذا ورجيك كيف انك انت كسوشيال ميديا انفلونسر تقدر تستخدم القوة تبعتك والنفوذ تبعك والسوشيال كابيتال تبعك للمصلحة العامة، لمصلحة إنسانية. وأطلقوا حملة سموها Love Army for Somalia، جيش الحب من أجل الصومال. خلال يومين التبرعات زادت عن $1.5 مليون، وبعد ما انتهت الحملة كلها قدروا يجمعوا أكثر من $2,700,000، يعني أكثر من ضعفين المبلغ اللي كان مطلوب. We got an airplane, man. A cargo airplane for us. There is even our name on it. Love Army for Somalia. We did it. We did it. This is the power of the internet. When the internet comes together for a good cause, anything is possible. ايش الدروس اللي متعلمها من الحمله اللي عملها جيروم؟ الشغله الاولى انه السوشيال ميديا انفلونسر انهم يحققوا نجاح خاص لهم، هاي شغله رائعه، ولكن ما ينسوا انه النجاح اللي عملوه هو بسبب المجتمع تبعهم اللي هو مجتمع الانترنت. مجتمع الانترنت اصبح مجتمع فعال وقوي، وانت نجاحك كسوشيال ميديا انفلونسر مبني من هذا الشعب اللي موجود على الانترنت. فانت بالمقابل كسوشيال ميديا انفلونسر لازم ترد اشي مره ثانيه لهذا المجتمع من باب المسؤوليه الاجتماعيه، من باب المصالح العامة فوق المصالح الخاصة اللي أنا ذكرتها سابقا في فيديو تبع المصالح، وكيف أن المصلحة العامة زي ما ذكرها العالم الأمريكي جون ناش أهم من المصلحة الخاصة. فأنت اليوم كصانع محتوى إلك الحق أنك أنت تعمل أرباح وتستفيد ويجيك رعاية وتعمل فلوس، ولكن كجزء كرد جميل للمجتمع تبعك اللي هو مجتمع الإنترنت والمتابعين تبعك، منيح أنه يعطي مرة تانية للمجتمع تبعه. الشغلة الثانية اللي نستفيد منها من هاي الحملة انه نتعلم انه الانسانية والتعاطف مع البشر هو ليس عملة محتكرة على شعب او على عرق او على ديانة معينة. الاشي الملفت في الموضوع انه لما الهاشتاج اللي عملها جيروم صارت ترندنج على الانترنت، الدول اللي كانت فيها ترندنج ولا دولة كانت دولة عربية او شرق اوسطية، كانت كلها بين كندا، امريكا، اكوادور، كولومبيا، المكسيك، وما كان في ولا دولة عربية.
فكل الناس السوشيال ميديا انفلونسرز اللي تفاعلت مع جيروم أكثر من 90% منهم ما كانوا عرب ولا يمتوا للشرق الأوسط بأي صلة. وهذا بورجيك إنه هون القيم اللي مبني عليها المجتمع الغربي هي فيها قيم رائعة، لأنه السوشيال ميديا انفلونسر العربي الوحيد اللي نزل فيديو عن الحملة هو ناز ديلي اللي أنا ذكرته بالفيديو السابق. وناز ديلي عايش بأمريكا طول عمره، فهو عم بتعامل بالقيم تبعت المجتمع الغربي. ولا واحد من السوشيال ميديا انفلونسرز العرب تفاعل مع حملة الصومال، مع أن الصومال هي جزء من الوطن العربي وهي دولة إسلامية، فالإنسانية هي عملة مستقلة في ذاتها ما إلها دخل. فأنت اليوم ما بصير إنك تحكم على الناس بناء على أعراقهم، معتقداتهم وألوانهم. وهل أصبحنا إحنا كشعوب عربية كتير بنتساءل إنه إحنا بدنا نساعد بعض وندعم بعض؟ من قبل كم يوم صار حادث لباص في ساسكاتشون، منطقة موجودة في كندا. كان هذا الباص بقل مجموعة من لاعبين الهوكي. أدى هذا الحادث إلى موت 15 شخص والعديد من الجرحى. فقرروا الكنديين إنهم يعملوا جمع تبرعات لأهالي ضحايا الحادث، وكان التارجت تبعهم إنهم يجمعوا 4 مليون دولار. بخلال يومين اتجمع أكثر من 10 مليون دولار. هذا الاشي جميل جدا في المجتمع الغربي، قديش هم متلاحم ومتماسك. النقطة الأخيرة والأهم اللي هي فكرة الاستراتيجية تبعت أنت لما تعمل حملة زي هيك. السوشيال ميديا انفلونسرز بيعتمدوا على المتابعين لإنجاح هاي الحملات والمبادرات. فأنا زي ما ذكرت لكم المبادرة تبعت جيروم والحملة اللي صارت في كندا من قبل كم يوم عشان دعم اللاعبين تبعون الهوكي اللي ماتوا بالحادث ودعم أهاليهم، من تفاعل الناس على صفحات التواصل الاجتماعي هي اللي خلت هاي الحملة تنتشر وتجمع المبالغ المرجوة. فاليوم نجاح الحملات هاي تبعتهم كانت من المتابعين ومن دعم المتابعين لإلهم. فيعني صوتكم على الانترنت مسموع وإله صدى قوي جدا. فزي كأنها انتخابات، لما انتم تتفاعلوا المجتمع الدولي بسمع، لانه في ضجة كتير بتصير على الانترنت. على هذا الاساس انتم ما لازم تقعدوا تحكوا خلاص مش ضروري انا اتفاعل، يعني صوتي ما راح يفرق. لا، صوتك راح يفرق وتفاعلك راح يفرق. فانه نكون مستخدمين فاعلين احسن ما انه نكون مستخدمين مبنيين للمجهول. فنعم، كونوا فاعلين وخلي صوتكم يوصل. Why should I waste my time listening? Because I have a right to be and I have a voice! واخر نقطة بدي احكي عنها اللي هي موضوع الانتقاد والسلبية. فجيروم زيه زي كثير من الناس السوشيال ميديا انفلونسرز اللي كان يتم انتقادهم بانهم يصنعوا محتوى سخيف وانهم ناس ما لهم اي قيمة على الانترنت. وكل هدول الشباب اللي دخلوا في هاي الحملة من السوشيال ميديا انفلونسر يتم انتقادهم بشكل دائم ومستمر. أنا زمان نفسي كنت أنتقد ناس كتير زي هيك، وكنت أشوف إنه محتواهم ما له قيمة وما له معنى، ولكن أعطي للناس فرصة. ما بتقدر تعرف إنه كيف هدول الناس ممكن يفيدوا العالم والمجتمع بشغلة بالمستقبل. فزي ما كانت الناس تنتقد جيروم، أنا متأكد إنه في ناس كتير استحت هلأ لما شافت إنه قدر يجمع ويساعد شعب بنفسه هو والشباب هدول كلياتهم اللي كان يتم انتقادهم، وقدروا يقدموا للإنسانية وللبشرية شغلات لا أنا ولا أنت ولا أي حدا فينا ممكن يقدر يعملها من هون لسنوات. فلذلك يجب أن إحنا نخفف الانتقاد تبعنا والسلبية تبعتنا ونتأمل بالناس خير، وخلي يكون عندنا حسن ظن في البشر. وبالنهاية بدي أطلب منكم أنكم تدعموا حملة الكرامة لا تقدر بثمن، وأنكم تنشروا هاي الحملة وتنشروا الرابط تبع التبرعات وتتبرعوا بأي مبالغ بتقدروا. واستخدم هاي المبالغ بأنه ندعم اللاجئين الفلسطينيين، فهم في أمس الحاجة لإلنا. أرجو أنكم تنشروا هاي الحملة وتدعموها وتتواصلوا مع السوشيال ميديا انفلونسرز اللي أنتم بتحبوهم وتطلبوا منهم أنهم هم كمان يدعموا هاي الحملة. يعني باختصار تفاعلكم مع هاي الحملة راح يحدث ضجة وراح يضع فلسطين والشعب الفلسطيني على الخريطة وتحت الرادار تبع المجتمع الدولي. فما تستخفوا بتفاعلكم، تبرعاتكم وأصواتكم على الانترنت. وما تنسوا الشعب الفلسطيني من الدعاء ومن تبرعاتكم. فهاي أيام فضيلة يا جماعة ورمضان على الأبواب. وما تنسوا انكم تعملوا لايك وشير وسبسكرايب على قناة اليوتيوب، وبشوفكم بالحلقة القادمة ان شاء الله. الى اللقاء.